وماشي جوج، حتى واحد ما عنده الحق يعطيك remarque على le poids ديالك، على الشكل ديالك، على شعرك، على عينك، على ودنك اليسريه، ودنك اليمنيه، حتى واحد. وانتم ما خصكمش تقبلوا هادشي، d'accord؟ الواحد مرة الاولى يزعم انه يدير لك remarque على شي حاجة هكا في ال corps ديالك ولا في وجهك ولا في شي حاجه، كتوقفوا عند حدو. الا ما وقفتيش عند حدو المرة الاولى، الحمد لله يا ربي، الا ما وقفتيش عند حدو المرة الاولى، عمرو غادي يحبس وغادي يمرضك وغادي يعقدك وغادي يبقى يطاول عليك ويتماطع عليك. اللهم حبسها المرة الاولى، parce que ما حبستيش المرة الاولى غيبقى داكشي يكبر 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 حتى غتشوف شي حاجة اللي ما غتعجبكش بالمرة ولا لا تحمد عقباها. تجي لي شي عاقيسه تقول لي صوتك كيضرني في ودنيا، هضري بشويه. ماشي سوقك، ça te regarde pas. نهضر كيما بغيت. عجبتك تبارك الله كملي الفيديو، ما عجبتكش درقي بشي عليا. يلا صيفط لك انا عاوده عرقانه تيك توك هذا سكرولي. خانزات هادو، كيسحاب لكم زعما قلتو هاد الهضرة غنسكت؟ الله ينعل والديك. انا c'est ma façon d'être، OK؟ دريات لي ظريفات معايا وانا ظريفة معاهم، ما كاين حتى مشكل. شي وحده تبغي تمحمر عليا وتبغي تعطيني الاوامر، ما منين دوز سمعتوني وما عرفت. انا كنسمع الاوامر عملوا امي وبا صافي، وهما مساكن ما كيعطيونيش الاوامر. dites-vous، OK؟ كنسمع منهم الاوامر وما كيعطيوهمش ليا. ماشي نتيا يا خانزه الفلاق غتعطيني الاوامر وغنسمع منك. يلا ما عجبكش الحال جري رول دابا ما عنده bagage. تهلاو في راسكم الدريات وما تخليو حتى واحد يتصار عليكم، راه التصاره كتولد التصاره وكتطلع التصاره القردة في السطح. يلا.